درت له الخميره، ومن بعد طلعت الخميره هذيك درتها هنايا، درت له شوية برك هكايا عسل ماشي بزاف. voilà درك راح نعجنو، ودرت له حبه السوده، ودرك راح نعجنو خاوتي بالآخر هذا، نخليه حتى الصباح. خاوتي نخليه حتى الصباح نلقاه عجين وطالع، غير نديرو c'est bon. خاوتي على بالي يطول باش يعجن، نحبس ومن بعد نرجع لكم. حبوباتي حبيت ندير له، راكم تشوفوا، ندير له مغرفه تاع دهان، d'accord. ومن بعد غدوه انايا واش ندير له؟ نديرو بالزيت، نجمعو بالزيت. voilà هذه طرية déjà. voilà مغرفه تاع دهان، voilà نخليها هكا. ندهن هذا مليح خاوتي اللي جبتو اليوم شريتو. خاوتي انا نحبس ما نطولش la vidéo. voilà حبوباتي رجعت عندكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة كيما كنتوا. وين راكم؟ كل بلاد ان شاء الله يلقاكم بخير وعلى خير، رجال ونساء، ان شاء الله تكونوا bien، تكونوا في صحة جيدة. اليوم واش حنقول لكم، واش ندير معاكم؟ d'accord خاوتي، انا toujours مع قهوة تاعي كي نوض نشرب بالعقل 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 بالعقل. voilà خاوتي انا واش درت؟ انا البارح درت مطلوع، d'accord خاوتي نخلي هكا. انا البارح درت مطلوع، عجنتو وخليتو، درت جوج سميده راني صورته، ودرت 2 كيسان ونص فرينه. على بالكم كيسان تاوعي ماهمش كبار راكم تعرفوهم. ودرت له مغرفه زبدة وقرصه ملاح، ودرت له هذاك حبه السوداء مغرفه صغيرة، وعجنتو وخليتو الصباح لقيتو طالع. انا كي نوض الصباح 6:30 لقيتو طالع، زدت حبطو ورجعتو زاد طلع صافي deux fois. d'accord خوتي، وانا راني وجدت فرينه. voilà وجدت فرينه وجدت les plats، حنديرو في les plats ونغطيه ونخليه يطلع خاوتي. d'accord دوك انا واش ندير؟ شوفوا واحد كي ما عندوش ليستاع، والله العظيم خاوتي واحد اللي ما عندوش ليستاع شوفوا. دوك نرجع لكم خاوتي حبوباتي، رجعت عندكم parce que ما حبيتش. d'accord خاوتي ما حبيتش نطول عليكم، على بالكم راني لهيك راني هنا. voilà خاوتي حنزيد نخليه يطلع شوية هنايا تاني. d'accord خاوتي هذه برك جاتني شوية. يزلق. Voilà مع الزيت bien sûr، parce que في الاول انا ما درتلوش الزيت خاوتي. شوف كيفاش الدور، شوف شوفوا كيفاش الدور. حنخليه شوية تاني، نخليه هكايا يطلع شوية ومن بعد نديرو في الاخر. Voilà خاوتي، voilà نغطيه ونخليه هكايا. معليش رحت للسوق الا ما طلعش نخليه حتى يطلع، نجي ونلقاه، ما نطولش في ال marché، نروح نشري شوية برك خضرة ونشري ونجي. هذا ما كان خاوتي. Voilà خاوتي، ونغطيه ونخليه هكايا. Voilà خاوتي، Voilà حبوباتي رجعت عندكم. Voilà راهو طلع ياكل خاوتي. دوك هذا نحو اللي ما عندوش ليستاع. والله يا خاوتي اللي ما عندوش ليستاع، والله العظيم غير كيما يقول واحد، ما حبيتش نطيح له الاخرى هذيك خاوتي، فهمتوا؟ صافي 3 fois هنايا باش تطلع لي هكايا. حنقسمو على 3 d'accord خاوتي. Voilà حنقسمو على 3. Voilà ما حبيتش نديرهم كبار خاوتي، فهمتوني؟ حبيتهم نديرهم صغار غير هكايا. Voilà نخليه هكايا يجيوني صغار déjà في الطاجين هذاك، ولا نطيبهم في الكوشة، ما على باليش كيفاش ندير لهم خاوتي. Voilà نخليهم يطلعوا شوية ثاني هكا، نحطهم برك هكا 10 minutes خاوتي. هذا ما كان، نحطهم 10 minutes، ما عنديش ليستا. Voilà خاوتي ونحطهم هكايا. مازال نقرا يا ربي برك يطلع قبل ما نخرج ولا كيفاش؟ الا خليته راه يتفقه يطرطق. ما نخرجش بكري، نخليه حتى يفرى شوية السوق d'accord خاوتي. Voilà خاوتي حنديرها هنايا. Voilà ما نديرهاش بزاف، نخليهم غير هكا شوية. ما نديرهمش كبار. السميده هذيك اللي جبتها مانيش عارفه الا مليحة ولا لا، هذه هي le problème خاوتي. ان شاء الله تصدق. وهذا ما كان. Voilà خاوتي كيفاش درتهم. وهذه تاني نديرها هكايا. Voilà ماشي حابة ندير لهم بزاف الاخر، صغار جاو صغار يطلعوا normal c'est bon هكايا. دروك يطلعوا ان شاء الله يا ربي يطلعوا قبل ما نخرج d'accord خاوتي. وانا نديرهم ثقبه هكايا. Voilà نزيد لهم ثقبه هنايا. Voilà حبوباتي. نحو نرجع، فهمتوا خاوتي؟ هاي déjà بداو يطلعوا هنا. انا درت لهم السميد باش ما يلصقوليش. انا نرفدهم هكا، نرفدهم خاوتي هكايا ونديرهم من بعد المحكات هذا. Voilà خاوتي نخرج لهم العقل ان شاء الله برك يتسقموا وينجحوا. هذا ما كان. Voilà خاوتي خبز. مطلوع تاعي ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله كي يطيب ان شاء الله قولوا لي رايكم. نخليكم بسلامه، نخليه يطلع. شكرا حبوباتي، رجعت عندكم ولا الخبز تاعي راه مطلوع راه طاب، ان شاء الله يعجبكم يكون في خاطركم. انا حبيت نقدمه لكم بالرايب d'accord خاوتي. voilà ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله يعجبكم يكون في خاطركم خاوتي. voilà حنوري لكم الخبز تاعي. voilà نقولوا بسم الله. voilà خياتي، voilà كيفاش جا، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله يكون في خاطركم d'accord خياتي. voilà شيبني الاخر طاجين d'accord خوتي. voilà وصحة فطوركم.